كالعادة المتكل على المايك معروف من صوته بطل الحلة، بس نشوفكم البداية يا عمري. هنا يا عمر صحيح تفاعلت على البصمة مالت لان الوليد خرط، وجاي اسمع بالربط مالته تفاعلت عليه. هنا يا عمري قلت له اخذ نقطتين بس استمر على هاي التفاعل. الولد خذ 58 وما عفته، خلص شدات وطفر. المهم يا عمر انا ماخذ عليه 3 نقاط، نقطتين خطيه يا عمر قدامكم. هاي يا عمر هاي قدامكم اخته الناقط. خلنا نجيكم من البداية. من البداية هو هنا يقمز صاير جوكر وشادهود. هنا يا عمري من البداية هنا زرقته بأول مايك، هنا مايكين 3، هاي عمر قدامكم 4 5، هاي 5 مايكات. اجاني هو باثنين طفى النت وبصم، هاي 5 مايكات. 6 7 8 9 10، جانب واحد. هاي عمر قدامكم كل 5 مايكات يجيني بواحد. هاي نقطتين، هاي 1، هاي 2. هنا أنا خلط وحدة، هاي هنا يا عمر كسرت حتى ما سواها 15. الطيز ابن الطيز هذا وانا ما اشوفه دقوا بالنعال. سالب ابن السالب، انا اشوفكم صوته لا عنده ربط لا يعرف حتى يشد. الطيز ابن الطيز كسر وشرد. من القهوة انت كلك فرق وتعيد بالشدات، ادفع بالسمك المخدات، اخليها مخدات وما ادري شنو. من القهوة انت وين تقدر، لاني مو صوتي معروف سيوف الشهير، اني تمك بالاخير اسوي كل سمك تفجير، اني تمك. هذا يا عمر صوته وهاي خرطته الوليد حذفها هنا اما الناجت، وين الخرطة مالته؟ ايوه هنا يا عمر خرطته. هذا السالب ابن السالب وين ما يشوفوا دقوا بالنعال.